مرحبا شباب، قعدت بال6:30 الصبح لقيت 3 أسماك جهزت للتزاوج. هذه الأنثى الكبيرة اللي عمرها 4 سنوات ليطاردها هذا الذكر الكبير، وياها جهزت إناث 2 حجمهن صغير عمرهن 8 أشهر. تشوفون الذكر شلون يحتك بجسم الأنثى ويدفعها على مود يشوفها قوته وجديته وجاهزيته للتزاوج، لأن الأنثى إذا شافت الذكر مو كفو وما عنده قوة راح ما تطلق بيوضها، لأن هي ما مستعدة تطلق بيوضها اللي تعبت عليهن وكبرتهن ببطنها وبعدين ما تتلقح. الأنثى عندها حيلة ذكية للتخلص من الذكر الضعيف، وهي تخليه يركض وراها إلى أن يتعب ويعوفها، وهي راح تدور ذكر أقوى منها، وإذا ما لقت ذكر أقوى منها فعندها استعداد أن تحتفظ ببيوضها لسنوات دون أن تطلقها. شوفوا قوة الخلق العظيم شلون خلق هذه الكائنات. حولتهن الحوض التفريخ هو المعزول بحدهن، خليتهن بهاي الفلينة اللي قياسها 60 في 30 وارتفاعها 30، وحطيت وياهن زرع، وهسه راح تشوفون الأنثى تصعد فوق الزرع وتخبر بيه الذكر أن يجيها ويعصر بطنها بهذا المكان اللي هي اختارته كأفضل مكان لوضع البيوض، لأن هي تعرف زين من توضع البيوض بمكان يم الجرف أو مكان قريب على سطح المي راح البيض مالتها يحصل على أكبر قدر من الأكسجين، وتكون جودة المياه أعلى وأنظف من أسفل الحوض. راح تلاحظون من تنتفض هي وياه يعني أطلقت بيوضها، وهو أطلق السائل التلقيح مالته. شوفوا شلون دفعها وشلون صعدت يم الزرع واستقرت بين الزرع، وكأنها تناديه وهو راح يستجاب لها. وهسه وضعت بيوضها هنا. هذني الصغار اللي قلت لكم عليها دخلت بعملية التزاوج. هذه الأنثى عمرها 8 أشهر. قبل كم يوم صورت لكم إياها كيف نميز الأنثى عن الذكر، وقلت لكم بعد كم يوم راح توضع البيوض، وفعلا بعد 3 أيام أو يومين هسه دخلت بعملية وضع البيوض. هذه اللقطة المعادة، شوفوا قبل يومين شلون كانت بطنها. هذه هي نفسها السمكة. وعندي هذه الأنثى أول مرة توضع بيوضها ويطاردها هذا الذكر الفانتيل اللي قلت لكم عليه بفيديو سابق أنه قوته متوسطة وقليل ما يشارك بعملية مطاردة الإناث. اليوم عجبه يشارك ما شاء الله. وضعت هاي الأنثى الصغيرة بيوض أعدادها زينة والله. هذا هو المقطع اللي نشرته قبل يومين لهذا الذكر. خلصت عملية التزاوج، والدليل توقفوا عن المطاردة، وصارت اكو وقفة وفقاعات فوق المي. هذه الوقفة عبارة عن سوائل أنثوية وذكرية تحتوي على نسبة عالية من البروتين. هسه الساعة 10 صباحا تمت عملية وضع بيوض وتلقيحها، وهسه صار لازم أرفعهم من هذا الحوض وأرجع الكبار لحوضهم، وأبقي بس البيوض بهذا الحوض. بس قبل ما أرجعهم أسوي لكم مقارنة بين جسمهم قبل التزاوج وبعد التزاوج، وراح أحط لكم لقطات معادة من فيديو التفريق بين الذكور والإناث. هذه هي الأنثى اللي رجعتها لحوضها الرئيسي. بقى لازم أشيل الذكر، طبعا أشيله على كيفي لأنه على مود البيوض لا أأذيها، على الرغم أنه هي البيوض هسه لزقت بقعر الحوض أو على النبات ما عليها أي خوف. هذا هو الذكر ما بعد التزاوج، حجمه كبير، عمره 4 سنوات، ماكو أي تغيير على جسمه، وإن شاء الله بعد 3 أيام راح تفقس البيوض. مع السلامة.